وعيت دنيتي وشفت اهلي مهمومين، وشفت بعيون ابوي شقد حزن وهموم، وامي من التعب من لزمة الماعون تحضر الاكل بس ما قدرت تقوم. واحس بالهوى يرجف بالحياطين، وبرد يقتل دفانه بسيف الغيوم. وتقول ام لابوي الطفل بردان، واسمع حسرته وصوته كثر مالوم. يقلها احنا بخرابه منين اجيب الباب، يقلها احنا بخرابه منين اجيب الباب، اجيب الباب شو حتى السقف مهدوم. خاوينا الحزن والعوز والنكبات، وذا على البرد سهلة يعدي هاليوم. ما اريد الاكل، قوم الطفل دفيه بل كان يسكتوا بعيونه يلفي النوم. قلت بويا بعد يا نوم هذا اللي تحكي عليه، عليك الدنيا تبكي وحتى النجوم. انا صغير وربت آلامه وياي، وكبر بي الحزن والفرح معدوم. وربيت بنص ريفه وماكو حيطان، ولجل أمي وأبوي القلب ملجوم. همهم كان انام بحضن دفيان، وهم العوز والحاجة يظل مهضوم. أبوي وأمي ماتوا وصح بقيت وحيد، عشت وراسي عالي وما حنيت بيوم، عشت وراسي عالي وما حنيت بيوم. تحياتي، القصيدة لأخوكم الشاعر عادل الياسري.